السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير لاباس. انا الحمد لله. هذه الاكلة هي اكله جزائرية تقليدية يسموها البركوكس وكان يقولوا لها العيش. المهم هذه هنا طيب الاولى المرقه ويديروا فيها الخضرة كاع، فيها البطاطا، الزروديه، الثوم، كاع الخضرة يخلوها طيب. ومن بعد هذاك العيش واش يديروا له؟ كاين اللي يفتلوه، كاين اللي ينباع جاهز. L'essentiel نفوروه ثلاث خطرات كيما الطعام ونطحنوا هذيك الخضرة كاع، ومن بعد نقيسوه في ديك المرقه يطيب. والعصبان من الفوق هذاك متكون من اللحم، الدواره وكاع، يزيدوا لها كاع التوابل. وكاين اللي يدير الروز وكاين اللي يدير السميد. هذا هنا طيبته النهار الثالث تاع العيد في دارنا. ومن بعد قررنا نروحوا لدار جدة الله يرحمها ويوسع عليها ويجعلها من اهل الجنة. صراحة موتها كان صعيب، يعني الدار تاع جده قعدوا فيها غير زوج خالاتي. خالتي الكبيرة هي اللي كانت لما هي ماشي الكبيرة، هي الصغيرة كاع المازوزيه، سمحت في حياتها وسمحت في مستقبلها، ما تزوجت ما والو، قعدت رافده امها ورافده خالتي وحده اخرى اللي مريضه. يعني فتحت لنا الدار واحد اللمة ديرها دائما توصي وتعاود وتقولنا حتى وكي ماتت جده لازم كاع تجو ونقعدوا متلمين كيما كنا كل عام. طيبت لنا هذه الدواره والبزولوف، كان صراحة خاطيني ما نحبهاش، نحب غير ديك la sauce تاعها مع البطاطا وصاي. هنا حبوباتي راح نشارك معكم وصفه ال madeleine. انا دائما نعتمد هذه الوصفة ما نبدلهاش كاع، وصفه سهلة وناجحة. نحتاج زوج حبات بيض كاملين. هنا normalement كاس سكر، انا نقصت على جال والديا باش ما تجيهمش حلوة، donc نتوما ديروا كاس، الكاس هذاك الصغير. زيدوا كاس زيت. هنا بنتي تقولي اعطيني انا نعاونك، انا كل خطره ندخلها في الكوزينة نخليها هكا باش تتعلم، donc نخليها طيب معايا وكاع يعني باش تتعلم. زيدو نحتاج تاني كاس حليب. ها انا نقول صبري صوري، تقولي هاتي هاتي هاتي. تاني راح نديرو السكر فانيليا، واذا عندكم فانيليا ديك سائله تاني ماشي مشكل. فرينه نديرو هنا، نقصو، انا كثرت دوك جاتني شوية ثقيلة، هي نقصو قد زوج مغارف. نتوما الفرينة عمرو كاس نقصو منه قد زوج مغارف تجيكم علامة. بالنسبة للخميره الكيميائية درت زوج. ها هي الزوجة. ومن بعد نخلطوهم بال mixeur، نخلطوهم كاع بال mixeur ولا ال fouet اذا عندكم fouet تاني normal. المهم بال mixeur تجيكم بزاف شابه. العجين شغل هذيك ال madeleine تجيكم هكا خفيفة ومفشه كي تخلطوها بال mixeur. المهم انا هنا نخلط مليح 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 حتى لي ديك المكونات كاع تتجانس وكاع يتخلطوا كاع، ما تبقاش هذيك الحبيبات وكاع. هنا الخليط يوري لكم كيما هكا، يعني بعد ما خلطتهم مليح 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 يولي لكم هاك. قلت لكم بلي الفرينة نقصوا باش ما تجيكمش ثقيلة. المهم انا نسيت مالي قعدت مع بنتي وكاع ما نسيت، لقيت روحي درت كاس كامل. ايا ونفرغوهم في الكيسات، يعني في القالب. ديروا عليهم حبيبات تاع الشيكولا من الفوق، وهذه هي تجيكم في الشفشه، تجيكم شوفوا الشابة شابه تهبل. انا هذه الوصفة ما نبدلهاش كامل، غير جربوها وما تنساوش تدعوا لي. يعني ها هي. لا تاني بالنسبة للتحمر كيما تحبوا نتوما طيبوها، تحبوا تحمروها، انا والدي يبوها كيما هكا. لو كان نحطها لهم هكا صفرا تجيهم شي طيبة، هي تبان لهم شي طيبة، donc يبغوها هكا حمرا بزاف. ودوك راح نشارك معكم وصفه الطورنو. هذه هنا طيبتهم ليلة قبل العيد، تما درت هذاك، درت ال madeleine وزدت الطورنو هادو الوالدية، وزدت تاني درت مسمن. ايا طورنو شوية حقرته في الشكل، يعني وليت غير الاخرى كاع ما عطيتوش حقه في الشكل، انا مداري نديرو قلب. تما كنت مقلقة وزيد الحمان وكاع شوية ما اهتميتش به. L'essentiel راح نعطيكم المكونات. Donc الاولى نسحقوا ربع حبات بيض كاملين، نصف كاس سكر رطب. هنا تاني درتو على جال والديا parce que حنا خاطينا الطورنو، غير با وما هما البرك اللي يتقهواو به. درت نص كاس باش ما تجيهمش حلوة. نتوما ديروا كاس. خلطته بال fouet مليح. بعد راح نزيد مبشور الليمون. راح نزيد مغرف حليب مجفف او لحظة. استعملت انايا هذه تاع ميرسي. راح نزيد كاس، نصف كاس مايزينا. كامل نفضهم باش يعني هذوك الحبيبات وكاع ما يخسروناش العجينة. تاني زدت عطر الفانيليا، ولا تقدروا ديروا سكر فانيليا. راح نزيد نصف كاس زيت، نصف كاس زيت، ونخلطوه بال fouet مليح مليح. اللي عندها batteur تخلط، اللي عندها ال pétrin تخلط، l'essentiel انا خلطتها غير بال fouet. وهنا نزيد الفرينة حتى اللي تشكل لي العجينة، ونلمها غير باصابع اليد برك ما ندلكوش. donc نقعد نزيد غير بشوية ونلم باصابع اليد حتى اللي تشكل لي عجينه تكون طرية. راح نحط غلاف بلاستيكي نحط عليه العجينة باش نفتحها، باش تفتح لي مليح. نفتحها بالحلال كامل، السمك يكون ما غليظة ما رقيقه. اصلا انا في وقت الصيف وقاسمه بالخف تطلع، ما تخافوش كي تقعد لكم هابطة ولا. l'essentiel ديروا الطابع اللي حبيتو. انا صراحة داك تاع القلب انا نبغي ندير القلب توضر لي، donc درت هذيك تاع الورده. هنا درت صفار البيض، درت قهوة غبرة وزدت معها شوية حليب، خلطتهم وندهن عليهم كاع داك الطورنو. ومن بعد كالعادة نضرب فوقها السكر، يعني غير شوية هكا باش تعطينا ديك الحموريه هذيك القرمشه من الفوق. وهنا طيبتهم، جات شابه صراحة والله غير جا شباب، برك حقرته في الشكل ما عطيتوش يعني حقه، surtout كنت مقلقة وكاع. هذه هي. donc ان شاء الله يكون فيديو تاع اليوم يكون خفيف ظريف عليكم، يعني ما حبيتش ندير لكم، ما حبيتش نطولها لكم، درت لكم غير شوي شوي. نقول لكم تبقاو على خير وتهلاو في روحكم.